ليش نفتخر فيه؟ أبا حكي لكم عن الغالي اللي طول عمره عالي، إلى شفته شفت ماضي الكويت العريق. ولي قربت منه ألمس حاضرها الجميل، ولي تأملته شفت البيت الكبير، وطني الكويت اللي كلنا تحت سقفه واللي خيره مغطي العالم كله. يا عيالي كلنا بنواصل العطاء لهالوطن الحبيب، وبنستمر بالإنجاز والنجاح. نرفع علمنا ونفتخر، نفتخر بالكويت لأنها للسلام وطن، يا رب ترفع هذا الوباء وتجعل هذا البلد آمن وسائر بلاد المسلمين.